Step رقم 19 اللي هو step خطوتان يوب ايدان ايدان right left، خطوتان للجوانب، up للجوانب، تاخذ وضعك القتالي. انا هسه اعكس step ي. انت وضعك امامي، خصمك للامام، بس وين تلزز؟ بهالطريقة هاي. Okay.